ديكو القرية كان لأهل القرية ديكو نشيط يستيقضون كل صباح باكرا على صوته الجميل إلى أن كمر ولم يعد يقوى على الصياح وحين رأى الديكو الصغير أباه لم يعد قادرا على القيام بعمله قال له استرح يا أبي أنا أقوم مقامك في عقاد أهل القرية قالت ديكو الأب إنها مسؤولية كبيرة يا ولدي قالت ديكو الصغير ونقادر على القيام بهذه المسؤولية وفي الغد قدمت ديكو الكبير ابنه لأهل القرية فأوصوه بأن يكون في الموعد مثل أبيه عاد الديكو الصغير مزهوا بنفسه فبقي طوال الليل مستيقظا ولما اقترب الصبح لم يستطع أن يقاوم النوم فنام وهو يحلم بحبوب القمح الكثيرة لم يسمع سكان القرية صياح الديكو الصغير فتأخروا عن أعمالهم توجه سكان القرية إلى الخم فوجدوا الديكو الصغير نائما لماذا لم تستيقظ باكرا لتوقذنا أرى الديكو من مكانه مذعورا وكله خجن على تفريطه في وعده وقال سامحوني لم أنا باكرا لن يتكرر هذا الأمر قال شيخ القرية ما زلت صغيرا أيها الديك ونحن نقبل عثدارك فمن الأخطاء نتعلم أعزم الديكو الصغير على أن يكون في الموعد في الغد مع أهل القرية ولم ينسى أن يعتذر لأبي عن تفريطه في مسؤوليته ووعده بأن يكون مثله وفي المساء نام الديكو الصغير باكرا وقبل بزوغ نور الفجر كان واقفا على ربوة صغيرة يصيح بأعلى صوت كوكو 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 ظل الديكو الصغير يصيح وأهل القرية يخرجون إلى أعمالهم ويمرون من أمامه يشكرونه على عمله الحسن ومنذ ذلك اليوم لم يتأخر الديكو الصغير عن موعد إيقاظ أهل القرية وهو سعيد بالقيام بعمله موسيقى